السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير في احسن الاحوال يا ربي. سكينة غلامور من بعد غياب طويل دارت واحد story اللي قالت فيه انها راها دارت عملية وانها ما تقدرش تطلع live. مسكينه، الله اعلم شنو عندها وشنو العملية اللي دارت وعلاش دارتها. فالله يشافيها من هذا المنبر والله يشافي اي واحد مريض. فهاد ال post اللي نشرات خصيصا على السرقة اللي تعرضت ليها، خليكم معايا من الاول ديال الفيديو حتى الاخير وغتعرفوا التفاصيل. فنشرات ال post اللي كتبات فيه: سلام البنات، البارح تعرضت للسرقه في المحل ديال كازا من طرف كليانه، جات تقدات من عندي 36 الف درهم، طلعات في طوموبيلتها وهربات. وهاد الكليانه ديالنا زعما ديما كتجي، دابا ما كتجاوبش، ولكن اكيد غادي تشوف هاد ال message وغادي تجاوب. المهم انا دايرة عملية ما نقدرش نطلع live، بالحق البوليس غادي يدير خدمته، تسجيلات الكاميرا عندي ووجهها عندي، ما فهمت واش بغات الحبس، انا غادي نوريها طريقه. فالله يستر العيب. وهاد بحال هاد الناس واش ما كتخافوش من الله؟ ما عارفينش بلا راه كاينين كاميرات تقدروا تكونوا متابعين. الله يستر العيب وصافي. وهي الله يعوضها خير والله يجيب لها حقها.